السلام عليكم. ساعدون ليش تاخرت اخوي؟ ليش تاخرت؟ تشوف حالي اني نابا مو قلت لك جيب لي اياها للمحل، ليش تخليني اجي لهنا؟ يا باش اجيبها للمحل، سعر البيكم لو وصل بي للمحل قد سعرها، تحكي انت هسه يلا ناخذها هسه نشيلها هسه عوفه بعد جيت. يلا احكي لي ايش بيها. شوف سعدون، ايه؟ هاي الغساله وراها قصه، ايه؟ اريدك تفهمها لان حتى تصلح صح. يلا شوف سعدون، هاي الغساله مو مالتي. مو مالتك؟ لا ايه؟ مال من؟ لا هي يعني كانت مو مالتي، ايه؟ بس هسه مالتي. هلا احكي لك القصه، انت بس على كيفك افهمني حتى تصلح صح. مو دا اقول لك بسرعه، خف ايدك عندي شغل يا عيني. هسه جايك. يلا. شوف هاي الغساله موروث عائلي. اي هاي ابا عن جد، هاي مال جدي كان يغسل بالدايت بيها. زين وبعدين وصلت ابن عمي كان هنا شال منها اعطاني اياها، جابها بليله ممطره مطر مالح لهنا تشيح، وجابها منو عمي بالدايت مالته موديل 80 ابو خنبوره تتذكر. هسه انا شعلي بهاي السالفه، قول لي ايش بيها الغساله حتى اصلحها. هي ما تتصلح، هي ما بيها شيء، لا بيها عطل ولا بيها كل شيء حتى تصلح. هاي ما يسمى عطل حبيبي، ساعدوني فهمني. يعني ايش بيها؟ ليش تعدى اقول لك خل افهمك يا حبيبي. المصارى سالفه طويله، دا اقول لك المحل واحده يا سعدون. ما يصير تصلح بدون ما تفهم هاي شنو قصتها. هاي وراها قصه، انا تهمني سمعتك بالمنطقه كمصلح. احكي عمي احكي. شوف باوع علي، هاي نقول عليها عطل اذا ما تنشف، اذا توقف، زين. اذا قايش، اذا ما تفتر، هذني كلهن ما بيهن. لا عاد ايش بيها؟ لحظه على كيفك، جايك هسه الان راح ندخل بالمفيد. يعني وصلنا؟ يلا اريدك تصلح صح سمعتك بالمنطقه كمصلح. انا على الابو سمعتي بس فضني. لا ساعدوني تهمني. لا يلا اسمعني يلا. انا الصبح قاعد اغسل ملابسي. غسلتها؟ لا تسمعني بعدني، انا بدي اغسل ملابسي لان المره الصبح وين راحت البيت على يعني وحدي انا بالبيت، فاضطر اني اغسل ملابسي. زين. هي البارحه ايش قالت؟ ايه؟ قالت عيني ناظم ليش ما اغسل لك الملابس بالليل؟ قلت لها لا تغسلين الملابس، هاي تطلع صوت وننهرج وننفضح من ناس جوارين. اي زين يعني العطل صوت. اي هو يعني طلع صوت، فانا ايش سويت الصبح؟ قلت خلي الملابس بالغساله. خليتها وشغلت؟ لا انا وصلت خلي الملابس بالغساله هاي الاثريه. شو بطني تخرخر، طلعت ما بتريق، جوعان، تعاجزت، ذبيت الملابس، رحت وين؟ للمطبخ. لك دا ساعدون شحكي لك شو ريوق؟ سويت عيون دوق لها كل عين هالكبرى. لك فدوى المحل درك طماطه سويت وياها، شلون جايب فلفل هندي اني خبط لك عيني المحل واحده، روح لك فدوى المحل واحده. شلون ابات همك؟ ساعدوني انت ليش تقاطعني اني على مود انطيك معلومات صحيحه تصلح صح، مو بكيفك تخلي الدنيا في سته. مو بكيفي. اي انا خايف عليك. لا انت صلح. لا بعد اكو شغله بالموضوع. لا ترى هاي الغساله موروث، يعني مو بكيفك تتصرف، لازم انا احكي لك كل شيء، لان اذا تريد تصلح صح لازم تسمع مني. اقول لك انت صلحها احسن. لا سعدون لا انت صلح. ما اعرف انا. روح لا ارجعك بالجنطه. روح امك سعدون. ليش سعدون ليش؟